عسلامة. خلوني اوريكم شنو خديت من مجازا اكسيون. خديت برشا حاجات تاع ديكور، برشا حاجات نتاع بغودغي تريزا واوكيباسيون تاع كل يوم، وخديت زاده حاجات تاع كويزين. للي ما يعرفش مجازا اكسيون، مجازا اكسيون يبيع برشا حاجات نتاع الدار، كو سوا ديكور والا معون للكويزين، والا حوايج تاع بيات ولا نتاع لي زادولت، والا كيف حاجه تاع دهينه، نتاع ديكور. كل شيء en fait يبيعوا. سي ان غون بازار ا بتي بري. باهي نوريكم شنو خديت لي بو هذوما فيهم دي فلور ارتيفيسيال، فا بلوتو دي بلانت ارتيفيسيال هاكا اون بلاستيك. هذايا ملصق والبو دوري. دونك فوالا. هذا خديته 1,50€. خديت هذا اصغر منه زاده كيف فيه بلانت اون بلاستيك ارتيفيسيال ملصق هذايا، والبو الي دوري الي تو بتي الي ترو مينيون. خديته 1€ سولمون. لي ديكور نتاع لي شامبر دونفون خديت لي 3 بتي ديكور هذوما. فيهم هكا معناها نجم نكروشيهم في الحيط، نحصلهم في الحيط ونعلقوا حاجات في البو هذاما. دونك خديت هذايا هلال، خديت هذا قلب ابيض هاكا من تالي كيف نجم نعلقوه، وخديت قلب الروز هذايا. فوالا هذوما دي زيدي كتحبوا للديكوراسيون نتاع شامبر دونفون نتاعكم نتوما. والواحد على 60 سنتيم سي اون بوا لوح هذايا. خديت زادا الفيلو هذا كود كور اغارونتي. هاكا الفيلو شوفوا محلى هاد الفيلو ياسر مزيانه، فيها اون ميتال مثلي بالنوار، وفيها دو بو هكا يتنحاو هكا. انا بيرسونيلمون حطيتها في الموبل دونطري، على الموبل دونطري نتاع دادي، وفي كل واحده حطيت لي بلانت هذم. شوفوا عندي عندي خطوه اخرى مي نوريكم اللي خديتها. هي ما تهونش خاطر فيها حتى هي بو مزيان تنجم تزين وحدها من غير ما نخبوها هوني، مي انا بيرسونيلمون حطيتها في البو نتاع الفيلو. فوالا. دونك خديت حاجات اخرين نتاع كل يوم ليا انا. خديت هذايا بور لو تريكوتاج، قلت نتعلم كوم تريكوتي، معرفش كان واضح مش واضح برشا التصويره. ان دوكا هذايا فيل اون اكريليك دونك خشين نتاع شتاء. وين كي مكتوب معرفش كان واضح، هاي كان مكتوبه 100% اكريليك. ومعاه هذايا ابره يباري نتاع تريكوتاج. ها هما خديت هذا تاي ميديوم. قلت نتعلم اون فيغا بيان كان عملت كان جي ريوسي ا فير كيك شوز. قلت نتعلم نعمل بوني ولا حاجه سهله بور لانستون. كيف خديت حاجات نتاع هكا نتاع برودري. هذا معقيق معرفش كان واضح، هاكا من تالي واضح رخيص. هذايا انه هكا هاو هذايا هكا في برشا الوان محلاهم، نجم واحد ديزاين بيهم لي بول لي شميز لي جين، معناها هكا دي زيدي نتاع ديكور نتاع حوايج. فوالا 1€ قلت لكم. هذايا يظهر لي ب 50 سنتيم كهو، واللي باري ب 1€. خديت زادا هذا شوفوا محلاه كيما الحرج هكا، حرج اون دانتيل. شفتوا محلاها كيف هذا نجم واحد يزين بيه لي شميز نتاعو، والا تو سامبلومون لي ملاحف ولي دغا لي اوس نتاع المخادد ايتترا. بيان خديت زادا هذم قلت بتاتر نستحقهم. فيهم هذوما شمانغليت، وفيهم يسموه هذا نسيتو حطيلو هذايا في هذا وهذا، قلت نستحقهم 1€ سولمون. وخديت هذا ما شوف نتاع البغودغي شوفوا محلاهم. خديت برشا وحدين. خديت هذايا، وخديت هذا فيه الالوان الاخضر، هذا فيه الجان والالوان المشتقه تاع الجان، حليتهم ديجا استعملتهم فيه. هذا الكري توسكي كري بلون خاطر بديت ندرس. فوالا ومثالي يعطيك دي زيكزامبل نتاع تريزا نتاع كومون معناها بروندر ا فيغ دو لا برودري. هذا الواحد على 60 سنتيم سولمون. انا خديت 4 انا. وخديت هذايا هذا كلاسيك معناها اي واحد لازم يبدا عنده منهم في دارو يباري وخيط نوار وخيط بلون كلاسيك. خديت زادا هذا بور بابي كادو وكاو معناها نسحق بابي كادو، enfin مش بابي en fait لي الخيط معناها اللي يغلف به اللي زينوا به البابي كادو نتاع كادو. ensuite شنو خديت اخر؟ خديت خديت هذايا البوم فوتو البوم en anglais. فيه برشا plusieurs pages هكا، فيه plusieurs pages. كيف ماهوش غالي جو كرو 1€ ان تروك كوم سا فرانشمون، وياسر شو محلاه شو حلو على الاخر. خديت زاد الاجنده هذه شوفوا مزيانها، شوفوا محلاها ياسر مزيانه ياسر مدخنه.
ب 2 euros je crois. خديت دي بواط كوم سا à 3 euros الوحده حديد. هذوما دي بواط نجم معناها نحط فيهم معناها الحاجات نتاع كل يوم نتاعي كيما اللي خديتهم معناها هذوما كيما خديتهم هذوما نجم نرونجيهم في هذه هكا. ديجا حطيت فيها حاجات، حطيت فيها مقص كنشوفوه معلش اخضر، وحطيت فيها برشا حاجات اخرين. ensuite خديت واحده بواط اخرى كيفها مي pour les médicaments pour ranger les médicaments هكا مكتوب عليها first aid معرفش كان واضحه هكا كيف une boîte. donc هذوما franchement ils sont pratiques pour ranger. donc نرجع هذه هنا. ensuite pour les décors خديت هذه regardez محلاها شو كي تعمل effet كأنهم برشا شمعات. دونك خديت زاده معاها شمعة هكا تحل. هذا شمعة ارتيفيسيال ان فيت مش معناها في بيل ان فيت ماهوش نار معناها. فوالا خديتها 3 اورو جو كخوا. خديت هذيا كيف معناها تحط فيها شمعة وتتهز تنجم تهزها معاك للجاردان ولا حاجه. خديت هذوما زاده الشمعة الصغير هكا تنجم تحط فيه شمعة معناها واحده هكا. regardez شوفوا محلاها رومانتيك معناها بوغ ان ديني رومانتيك ولا بوغ ديكور دون فيت ولا حاجه اخرى. خديت شمعة هذه كبيره ناويه باش نحطها في هذا. شوفوا محلاها هذا، شوفوا مضخمه، شفتوا محلاها هذايا. نجم نحط فيه الشمعة نوريكم كيفاش. تندي جوست بتيت مينوت هكا ها نجم نحط فيها الشمعة هكا لنا ونشعل ولا هذه سي اون فري بوجي ماهيش كيما الاخرين. فوالا فيها دي بي كوم سا. شنو خديت اخر؟ دونك خديت هذه بيس باجاج براتيك على الاخر ب 2 اورو وتحصل فيه الفاليز ان فيت لهنا وتهز الفاليز ومن بعد il te calcule le poids توا زيرو خاطر ما في حتى شيء بريسي. جربت برشا مرات و سي بريسي. هذوما خديتهم هذوما يتحط فيهم المنديله دونك سي براتيك سي جولي اوسي سي كلاس. شنو خديت اخر؟ نوريكم شنو خديت اخر. خديت هذيا اون بتيت بوشيت فيها سلسله جدوها ماعرفش كان واضحه سلسله هايكا حط فيها حاجاتي. وخديت كارني هذا لو ميم ستيل بور نوتي هاكا سي ان كارني سي ان كارني. خديت هذايا ريغاردي محلاه من اكسيون كيف هذايا ان فيت يتحط فيه معناها يجي البيبي ويحط يدو على ساقو ويغسل التراس نتاع اليد نتاعو تقعد سوفينير entre 0 et 36 mois. bon الحق ما حليتوش مي فوالا سي سا ان فيت كيما يسموه يا ربي الجبس ان فيت كيما الجبس فوالا. دونك تقعد فيه التراس نتاع اليد نتاع البيبي ولا ساقو. خديت دي كويترويت كوم سا دي كادر. ريغاردي شوفوا محل الكادر هذا بس ما حطيتش فيه تصاوريا وحطيت وشريت الكادر هذا. ريغاردي شوفوا محل هذايا فيه حتى دي بتي بانس هكا نجم واحد يصور تصويرات صغار ويحطهم سي جولي. ensuite خديت دي اجندا بون رخاص 50 سنتيم سلمو. هذايا سي ان كارني شوفوا محل الكارني هذا خديتو بي جو كرو ان اورو ان تروك كوم سا. بون لي باج نتاعو صفر. وخديت هذا ما بور رونجي لي بابيي. خديت واحد بلو خديت واحد جون فوالا. الحاجات الاخرين اللي خديتهم تعرفوهم عملت فيديو اخرى. خديت هذايا باني دو ديسير panier de fruits pardon. هذوما دي مول هكا وريتهم في فيديو اخرى. هذايا بور la salade pour laver la salade des carafes d'eau. ensuite خديت دي موغ. هذايا موغ يتسكر هكا مكتوب عليه نيويورك حلو عجبني تقول عليه مشيت لنيويورك. وهذوك دي بو دو رونجمون. هذوك حاجات نتاع الكوزين. باش نوريكم حاجه اخرى خديتها اللي هي هذه واحده تحط فيها ان فيت تحط فيها البواط بتاع يسموها هي ان فيت pour faire de l'air voilà. et ensuite هذا ما دي اكستنسيون تاع الكوزين فوالا. هاكا دور نعمل لكم دور اخرى على الحاجات اللي شريتهم فوالا.
وانا ان شاء الله عجبكم مشترياتي من اكسيون. كان عجبتكم فيديو بالطبيعه ما تنساوش تعملوا لايك وتكومونتيو كان عندكم دي رومارك، وتعملوا ابونمون عشان نتاعي، وان شاء الله في حلقه اخرى فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.